نديرو programme، نجيبو الناس تبات. قولي ذاك، شفتي، قال لي هذا. صور كل. قال لي هذا حسين، كنت قال لي ما بانش، وليت قلت كل غطرة في غطرة. حاجتك. ما قالت ما كلش، كل واحد واش كان لاتي. اسمع يا صاحبي، اسمع، هكذاك وصفات. ما كانش. لا لا لا. يجي ولد نص. لا لا، ما نديرش هادشي. ان ان شاء الله يد في اليد. نعم. لا لا، كما قال لك حنا ولادك، حنا ولادك، لا لا، حنا ولادك. ان شاء الله الحاجه نجيب. خالد. ورانا في الكهف. هذيك الحاجه اللي ما تقدرهاش. Ça m'a fait de la peine خالد، على بالك c'est maintenant ça m'a fait de la peine. بداتها في البلديه مع الاخر. الله غير ça m'a fait de la peine. ما نقول بالك راني في عصر الحجري، حاجه كيما هذه خدمت sacrifié حياتها كاع في البلديه. Plus de 20 ans. Plus de 20 ans malgré elle se trouve dans un étable. هذا c'est un étable، parce que بكري قالت لك هامليك شوف. كان. وين كان الزوايل والبقر هذيك. الكوزينه منين رقدت فيها سعديه. فهمت؟ حق ربي انا ما كنتش على بالي هكذا بالوضعيه هذه تاع هذه. خالتي وردية. كي جبتوني انا اليوم، على بالك je suis choqué و j'ai les larmes aux yeux. اقسم بالله يا خالد غير قلبي راه يوجع، impossible. شوف الحجره تاع بكري، شوف ديك الخزانه. وهذه ماشي هي ما تقعدش هنايا parce que خافت، parce que déjà injection كان اللي مسكموا لها هذه بصح. كان يقول لك جا واحد مسكين خدم لها، mais c'est impossible. رانا 2015، زعما الحاجه هذه خدمت قالت لك plus de 20 ans في l'APC de دويره، في البلد دويره، الوضعيه تاعها هكذا، mais c'est impossible. ان شاء الله donc je vais lancer un message تاع ولاد دويره كاع، نتحاموا اليد في اليد ونخدموا لها دارها باذن الله، نخدموا لها دارها. الا كنتوا رجال دويره خدموا كيما لقيتوا برا، اي نعاونوا الحاجه هذه يد في اليد ونخدموا لها دارها. C'est impossible, une vieille pareille كون كيما غير عليها ال plafond ولا ولو كان مش و plus de ça عايشه وحدها. شحال من مرة تربي. عايشة وحدها. شحال هزها. عايشة وحدها، عايشة عايشه وحدها. وحدها. اي شوف la chambre وين تسكن خالتي، شوف. خالتي وردية. اه سيدي، ما نحوش château ولا. شوف. وين درج. اغزر اغزر، شوف والله راكبه، شوف شوف. Tu vois, c'est impossible. Une vieille pareille, 20 ans. غير شوف شوف le plafond، شوف le plafond، شوف le plafond. ركز لي على ديك الجرايه اللي كانوا يدبوا بها.